عليكم البنات؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الجو، مع العائله، مع كل شيء؟ يوم جديد وفيديو جديد. ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير. شنو بغيت ندير اليوم؟ بغيت ندير حاجه بسيطه حتى هي تشهيتها بحال هذه اللي درتها. داك الخبز ديال حنا في ورزات كنديروا فيه الشحمه، تقدروا ديروا فيه الشحمه، تقدروا ديروا فيه الدجاج، تقدروا ديروا فيه اللحم، كل واحد كيدير فيه. انا اليوم اش بغيت ندير فيه؟ بغيت ندير فيه غير ديك عندي اللحم، ولكن تشهيته غير بديك البصله الخضريه، ديك الخضره غادي نديرها غير بوحدها، مابغاش نقدر نزيد فيها حتى شي حاجه. المهم كتعرفوها كامله. ها هي هادي غندير غير شويه بحكم انني غير انا والابنه ديالي، وغادي نزيد عليها هاد البصله نشولها، ونزيد عليها التوابل ديال زيت العود، البصله، البزار، ممكن كلشي داكشي كتعرفوه البنات. باش نقاسم معكم. على فكره بغيت ندير هادشي، واليوم مع فيغيي بغيت نمشي نشوف الاخت ديالي في المستشفى. المهم غادي تشوفوها، غادي نقدمها لكم، غادي تقول لكم الكلمه ديالها وصافي. غير باش حيت الا مشيت للمستشفى غادي تكون لقطات صغيره، هذيك 5 مينوت ولا 6 مينوت، قلت نزيد عليها هادشي باش يكون واحد 10 حتى 15 دقيقه. البنات باش ما نكثرش عليكم، سميتها العجينه راه درتها، قلت باش ما يكونش الفيديو كتير. العجينه درتها زعما الماء وشويه الخميره والملحه وتعجنها وخليها. ها هي درتها بهذا الفيلم باش تخمر، باش ما تساعدني تخمر. وغادي نديرها قدامكم باش حتى هي زعما ندير هذوك دي بتيت بولات، زعما نخرجها في يديا باش سمحوا لي دورت لها هادشي بزاف. البنات غادي نخرجها هنا، غادي نتوما كتشوفوا راه غادي ندير فيه، غادي ندهن شويه هاد اللاطه هادي، غادي ندهنها فوالا، غادي ندهنها بالزيت باش مغاديش ندير بزاف، غير واحد 3 ولا 4 صا ديبون، نشوف على حساب واش نكثر. المهم ها هي العجينه غادي نبقى نهزها بيديا حتى نشوف واش تتبان لكم ولا لا، ولكن كما كنقول لكم ديما ها هي غادي ديروا تخرجوا داكشي اللي بغيتو، يكونوا صغار ولا كبار. غير شديت البورطابل ديالي واحد اللقطه باش ما نحتار من الناس، باش ما تصونيش ولا شي حاجه. غادي نتبع معاكم البنات. كما قلت لكم تخرجوا العجينه في يديكم، سواء تكون كبيره سواء صغيره، المهم اللي بغيتو. انا غنديرها هادشي باش نخليها تخمر ليا واحد شويه، كتساعدني. انا غادي نديرها كاع قدامكم. المهم هادشي اللي راه كلشي كتعرفوه، راه كما قلت لكم باش ما يكونش الفيديو صغير. زدت هاد اللقطه. المهم ديروا غير على هاد اللقطه هادي صافي. واشنو باقي غادي ندير؟ لا هي غادي تجيني واحد ديك 6 ولا ها هي. كنظن باش هاد الفيديو يكون واضح. فوالا غادي يكون 1 2 3 4 5 6 وهذه 7. المهم غادي تكون هذه صغيره، ولكن ما كاين مشكل كما قلت لكم. فوالا هو غادي دوكا نغطيه البنات باش يعاوني زعما يخمر ولا نرجع معكم باش نغطيه. كنعرف الناس اللي كاين بعض الناس
ما كيبغيوش يشوفوا الفيديو طوال، كيملوا شويه، ولكن المبتدئات راه خصهم يشوفوا كلشي باش يعرفوا. ها هي الابنه ديالي سونيا. Tu dis bonjour à tout le monde. Bonjour. Voilà, tu vois ce que je fais? Non? Tu sais pas? Voilà, je fais le pas farci. Le pas farci. T'as déjà mangé? Oui. D'accord, ok. Là, tu me regardes pour apprendre le métier. البنات انا غادي سونيا سي سوا تي ريست روغارد لا سوا لا غادي نقطع معكم هذا الشيء، ولا غادي نحاول غير باش نوري لكم بعض اللقطات ملي كتعرفوا كلشي تقطعوا. Tu sais ce que je fais, c'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça? Mais pas? Je sais pas. Bah t'as là une bouche, il faut parler. Ça c'est le oignons. البنات كنشرح ليها حيت ما قلت لكم ما كتعرفش العربيه، خصني نشرح ليها. البنات راه غير باش نكثر عليكم زعما الفيديو غادي يكون طويل بزاف، وغادي تقطعوا وهاد سميتو راه غادي نقدروا نديه لاختي، حيت قالت لك في المستشفى ما كيعطيوهمش الماكله، ولكن ماشي بحال ديالنا. كتعرفوا حنا العرب كنطيبوا داكشي مزيان، كيعطيوهم داكشي غير بتيت سوب ليجي ياغورت، كيعطيوهم بزاف الصومون حوت فوالا، كيعطيوهم فوالا. المهم داكشي زوين ولكن ما كيشبعش، داكشي ما كيشبعش، الماكله ديال السبيطار ما كتشبعش. فوالا البنات غادي غادي نقطعو بحال هكا يكون رقيق باش ما يخرجلياش زعما في الخبز. غادي نحاول نقطعو مزيان ونرجع معكم. صافي البنات دوكا البصله الخضاريه راه قطعتها، غير باش نقطع لكم حيت انا ملي كنقطع كيسولوا ليا الدموع. فوالا قطعت باش ندير، ها هي قطعتها شويه وزدت فيه هذيك البيضه، ها هي تقدروا ديروا فيها حتى ديك سميتها كاروت رابي كما قلت لكم، تخلطوها مع اللحم، تخلطوها مع اللحم ديال الدجاج فوالا. وعلى فكره نسيت ما درت ليها القزبور، غادي نجبدو دروكا، نسيت جيب لي البيرسي سونيا. حيت انا قلت لكم ديما كنقطع على هذا القزبور كنديرو في الفريجيدير، غادي تزيدوا عليها شويه القزبور الا بغيتو. انا غادي نزيد عليها واحد الكونتيتي كبيره تكون فيها زوينه فوالا. غادي نرجعو باش ما يدير، حيت انا ديما كنديرو في الثلاجه هو ديما كنصيبوه هو الثوم وهو ديك لاصوص طوماط كنديروهم وقت ما احتاجتهم كنديرهم. المهم ها هي خلطت فيها القزبور، ها هي فوالا. المهم ها هي نديرها، غادي ندير فيها الزيت العود ولا زيت المائده اللي عندكم. المهم ها انا غادي ندير زيت العود الحساب اللي بغيتوك، واحد عينك ميزانك. غادي نديرو هاد بابريكا ولا التحميره كنقولوها حنا بالدارجه المغربيه، غادي ديروا التحميره هي. اللي بغى يدير الحرور يدير الحرور، انا بنتي ما كناكلش ديال الحرور عزيزين عندي، ولكن كيمشيو ليا الودنيه بزاف. مع انا درت لي زوبيراسيون ديال الودنيه. ديروا الملحه حتى هي على حساب عينك ميزانكم، واش كتاكلوا الملحه واش ما كتاكلوش. هنا غادي ندير البزار، غندير واحد شويه ماشي بزاف فوالا. وغادي ندير الكيمه كامون
هذا حتى هو اللي بغا يديرو اللي ما بغاش يديرو، انا عزيز عليا. هذا البنات غير ملي كيضركم لو جو، والله الا بالتجربه كتاكلوا تشربوا غير تهزوا معلقه وتشربوها مع شويه الماء، كتسناو 2 مينوت ولا ميم با كيمشي لكم لو جو. اللي عنده كنعطيه لبنتي بزاف، ولكن خصو يكون بلدي، كيكون احسن. واش باقي غادي نديرو داك الخرقوم ولا الخرقوم الصفر. هذا راه جبتو في المغرب البنات، جبتو عواد وطحنتو بركه، الله يجعل البركه. ها درت فيه، غادي نرجع هذا الشيء. خصني غير شويه الملحه، غادي ندير الملحه حتى هي. المهم ذوقوا البنات، ذوقوا، ولا خص شي حاجه ديروها. انا باش نطول عليكم الفيديو كنديرها ونعاودها، استسمح. المهم كديروا هاد اللقامه كامله، كدوروها سي نورمال صافي، ذوقوا وزيدوا وصافيها. غادي نقدر نزيد شويه زيت العود، سمحوا لي كندير بالزربه، ولكن قال لك زرب تعطل ديالي زرب تعطل. فوالا غادي تدوروا هادشي مزيان وغادي تخليوه على جنب كما درت ليه. وغادي نرجع معاكم، هادو راه شويه خمروا هانتوما كتشوفوا، وغادي نحاول غادي ندير معاكم وحده ولا جوج غير وحده. غادي يعجبني البنات ندير في هادي تتكون هادي عجنت فيها قبيله. غندير شويه الزيت، هادي زيت لوسير ولا العود ما عرفتش. غندير معاكم غير وحده يا البنات، وحده، وما باقي غادي نكمل باش ما يكونش الفيديو طويل. نتوما كتشوفوا كنظن راه شي واضح. حتى نشوف ديما تزينوا يديكم، هادشي كنقولها زعما المبتدئات. ملي كيرتاح الخبز كيكون زعما ساهل. انا كنديروا ليا الوالده والله الا ما تشبعيش، ما كنتسنى باش تجي باش ديروا ليا. ديما ملي كتجي عندي كنقول لها ديري لي خبز الشحمه حقيقه الشحمه ما عنديش. الشحمه هي ديك لا غريس، كاين اللي كيبغي تعرفهاش في الدول العربيه، كاين اللي كيعرف كاين ما عرفت، كل واحد اش كيقول ليها. كنهزها كنقطعها حتى هي وكندير ليها القناه ديالها، البزار، الملحه، التحميره، الكمون، كنديرها في شي بلاستيك ولا شي قرعه ولا شي حاجه. هانتوما البنات غندير ليهم غير بحال هكا بحال هادشي. غادي نحاول هاد لافارس اللي درت غادي ندير ليها واحد شويه. غنديرو بيديا حيت كنبغي نخدم بيديا صافي. غنديرو في الوسط غير شويه بحال هادشي، ها غنديرو شويه في الوسط بحال هكا. وكاين اللي كيجمعها كيدير هذيك الكويره، كاين اللي كيفرقها الوسط وكيدور. غادي نحاول نديرها معاكم. راه كاع فين الموس. كاين اللي كيدير تيقطعها في الوسط بحال هكا، تيقطعها في الوسط، كيقطعها البنات بالموس هنا واحد الاشريطه هكا هكا، وكيجمعها كيدورها هكا. ما عرفتش كتشوفوا البنات ولا لا، كدوروها هكا تخيون، كدورها حتى لهنا. حقيقه درتها انا واحد المره بعد ما تخرجت ليا، بعد مرات لا كندير ديك الطريقه ديال الوالده هي كتخرج ليا صافي. كندير كلشي في الوسط، كنجمع وكنغوبوزيها. هانتوما كتشوفوها
كدورها حتى لهاد الجنب فوالا. وهنا حتى تكون بحال هكا. شوفوا كتكون بحال هكا، هاد الجنب كتديروه وكديروا ليها هكا كديروا ليها هكا وكتخليوها كتغوبوزا شويه كترتاح شويه، عاد كنطلقوها من جديد. هانتوما كتشوفوا بحال هكا كنخليها في هذا البلاطو عاود ترتاح من جديد. ها هي كنخليها كترتاح وكندير داكشي حتى كنكمل صافي. ونتلاقاو البنات باش نوري لكم. ما غاديش ندير كلشي وحده بوحده باش ما نطولش الفيديو عليكم. ايوا ونتلاقاو باش نوري لكم. بلا غندير معكم واحد الثانيه حيت فكرت مزيان وحده سي با اسي. غادي ندير معكم الثانيه سي نورمال، خص المبتدئات يعرفوا حيت وحده ما غاش تكفي. وانتما كتشوفوا راه يمكن كيبان كلشي. Voilà, tu vas chauffer, voilà, prendre, vas-y, tu vas prendre. Je fais la crêpe farcie. Tu ne demandes pas c'est quoi? Non. البنات هانتوما هنا درت لكم. غادي ندير هذا ثانيه واحد زعما ديروا المهم اللي بغيتو. غادي ديروا غير في الوسط وغادي تخليو هاد الجنوبه ما ديروا فيهم والو. هادشي ما ديروش فيهم والو. غادي نوري لكم هانتوما. فوالا هانتوما ديروا هنا وهاد الجوانب خليوهم وما يكونوا باش الا كندوروا ما يلقاوش هاد لافارس يتخسروا ولا شي حاجه. هانتوما كتشوفوا بحال هكا وغادي نفرقها في الوسط. غادي ناخذ واحد الموس سكين غادي نفرقها هكا. هانتوما تشوفوا فرقتها النص وغادي نبقى ندورها بحال التخيل بحال المثلث. هانتوما كتشوفوها بحال هكا وندورها. ديما الجوانب خصو يكونوا ما فيهم والو. ها بحال هكا ها نبقى ندور حيت قلت ندير معكم غير وحده ولكن سا سفي با. خص الناس يعرفوا، الناس اللي زعما ما عارفينش ولا كدورها شويه بشويه حتى كتوصل كتجي مقرمشه وزوينه. انا جربتها البنات قبل ما ندير لكم. ديما كنبغي نجرب باش ما زعما يحشني الله معاكم. كنبغي ديما فوالا بحال هاد الجوانب كتجمعوهم بحال هكا بيديكم كتجمعوهم بحال هكا. بعض المرات كيخرج ولكن الواحد يدير كديروا ليها كديروا ليها وكتخليوها ترتاح شويه. ها هي داكشي اللي بغيت ندير معكم البنات غير باش نوري لكم الثانيه. ها هي كتكون هكا كتخليوها باش تجي تقرصوها تكون مرتاحه. صافي البنات هاد سميتو الخبز ديال سميتو راه قرصتو او سميتو. غادي نخليو واحد شويه يرتاح باش يسهل عليا باش ندلكو ونرجع معكم. البنات ها هو خمريه واحد شويه غادي نحاول نقرصو. غادي نمشيكم ما كاينش بان لكم ولكن ما عندي ما ندير. غادي نحاول نوري لكم كيفاش غادي تقرصوه. المهم ما تطلقوهش بزاف باش ما يتقطعش لكم وغير شويه يكون مويا. هانتوما كتشوفوا كتقرصوا شويه بشويه تطلقوه هكا بيديكم واحد شويه. نتوما انا ما غاديش يبان لكم. ديروا واحد شويه د الزيت هنا صافي عاد ديروا هنا. كنظن كتشوفوا البنات ما عرفت يبان لكم ولا لا. نتوما كتشوفوا هنا دوروها هكا صافي. ندير معكم واحد 2 مينوت نوري لكم.
على بالحقيقه فالبنات انا عندي هذه الطيفان ما كتحرقش، كندير فيها كلشي. هذه خاصه غير سميتو ما كنخلطهاش زعما دوك لي زوطخ بوال دوك هاد المقلات ما كنديرهمش. كاين المقلات ديال اللي كندير غير سبيسيال باش كنطيب بهم، كاين ديال لومليط، وهذه سبيسيال باش الا بغيت ندير شي حاجه بالحكم انا كندير يوتيوب خصني ندير شي حاجه زوينه. فوالا البنات قلبوها كما كتشوفوا، عرفتوا كدوروا. الاخر اخمر حتى هو اخمر كما كتشوفوا اخمر. المهم ساهل هاد التكنيك ساهله. غادي نبقى ندور وغادي ندير وحده اون طوندون زعما وحده كنظن هدا يمكن كتشوفوا البنات ما عرفتش. غادي نقادوها وميمتو غادي نبقى انا نقرص. كما قلت لكم ديروهم صغار كبار داكشي اللي بغيتو. الحقيقه هذا تيكون زوين والله، مع اتاي الاقامه تيكون زوين. فوالا دو طون طون مره ديروا شويه الزيت كيبان لكم هانتوما تشوفوا. فوالا وهذه راه قرصتها، نتوما شفتوها قرصتها وكنتسنى. نتوما نجيبها ليكم ديروها هاد القياس ولا قياس صغير ولا المهم ما تقرصوش بزاف باش ما يخرجش ديك سميتها الثوم القصبي ولا البصل الاخضر محدش كيقول ليها. المهم ها هي هنا وصافي البنات. ملي غادي يطيب هادشي غادي نوريه لكم. نتوما كتشوفوا راه كيطيب ديجا زوين. ها قربوا لكم شوفوا. بعد ما كنوري لكم ويوتيوب كيقبض اللي بغا، حيت ما عنديش ديك لابليكاسيون اللي كيديروا الناس في الانترنيت باش تشوازي لي فوطو اللي بغيتي. كنخلي هذا كيدور كيشوازي اللي بغا صافي. فوالا البنات عرفتي كاع كندورها بالفرشيطه حيت كيكون سخون، ولكن نولفنا نولف شي حاجه مسكين صافي كيكون زوين البنات. شوفوا فوالا غادي نزيد ليه واحد شويه يحرقني. ها هو غادي نزيد ليه البنات شويه، غادي نرجع نوريه لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي بنات هاد الخبز ديالي ديال سميتو كملتو. نتوما كتشوفوا كندير واحد الثوب زعما باش ما تنديروش ديريكتومون في الطبسيل. تيكون فيه سميتو الماء، ديروه ديما في واحد الثوب وفي الطبله وحطوه واحد شويه. نتوما كتشوفوا انا درتو شويه رقيق كيكون زوين رقيق، زعما ما تنديروش غليظ. الغليظ كيكون ما كيبغيش يطيب ليا. انتما تشوفوا البنات وما بقى ليا. نتوما كتشوفوا في الحقيقه كيجي بنين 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 ما تشبعوش منه. واحد البراد ديال اتاي ولا القهوه ولا المهم والله الا غير تشهيتو وقلت بلاتي نديرو معاكم. والمهم نتلاقاو الناس في التقديم ان شاء الله. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم كي دايرين؟ كما وعدتكم باش نبين لكم الاخت ديالي التوأم في المستشفى.
المهم انا جيت عندها اليوم باش نشوفها، الحمد لله بخير وعلى خير، غير خصها الوقت باش زعما باش تمشى، وغادي يديوها للترويض غادي تجلس بزاف. المهم نقدمها لكم، ها هي تقول لكم واحد الكلمه. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا هضري قولي لهم شكريهم. ما قدرتش توريكم كتبكي. المهم لاباس المهم الحمد لله بديت لاباس عليا شويه شويه، ودابا غادي يديوني للترويض. تبراي راه الترويض راه فرنسا راه فيها المساعده وفيها. المهم تنشكر كاع الناس اللي متبعينها كنشكرهم، تبعوني، اللي هضروا معايا، اللي ساندوني، كنشكر العائله ديالي كلها اللي هضروا معايا، كنقول لهم شكرا. المهم الحمد لله. راه المهم ملي تنهضر ولكن باش ما تتمشاش، داروا لي 2 عمليات ماشي ساهلين، العمليه ديال الرجلين، والحمد لله. المهم الحمد لله على الشكر لله. المهم تنطلب منكم باش تساندوا اختي. المهم كنسلم على جميع العائله وعلى جميع الناس اللي في المغرب اللي هضروا معايا، كلهم هضروا معايا الناس، وتنشكرهم بزاف. راه ماشي ساهل الحال، رانا سيمانه هنا في السبيطار وباقي دوك غادي يديونا واحد البلاصه في الترويض اللي فيها الكيني وفيها باش بقى نتمشى. ماشي ساهل الحال، راني مهرسه في لي هونش، مهرسه في وسط الرجلين. ايوا الحمد لله العمليه دازت بخير وعلى خير، ولكني كنت عانيت بزاف اش خرجت، عندي لو دولور بارتو. كنشكركم بزاف. واخا البنات هانتوما شفتوها كما وعدتكم، هانتوما غادي نقربها لكم شويه، ها هي نوري لكم. غادي نشوف الى حاول نوري لكم الرجل ديالها واش شوفوا الرجل اليمنيه هنا. لا الرجل ما عرفتش، يمكنش يشوفوا حيت لي هونش. واخا المهم نقربها لكم. البنات كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الشكر ديالكم. ايوا وكنقول العائله ديالي ها هي باش تشوفها، الاخوات ديالي والمهم كاع جميع الناس اللي في المغرب، اللي كيصلي يدعي ليها بالشفاء كما كنقول لكم ديما. هانتوما راه حنا في المستشفى، تنحاول نوري لكم رجليها ولكن ما غاديش ما يبان. يمكنش يشوفوا الرجل حيت الرجل كاينه هنا، كاينه هنا في لي هونش. واخا البنات كنشكركم بزاف. السلام عليكم. شكرا بزاف البنات. انا نوري لكم الرجل ديالها فاش تهرست. هانتوما كتشوفوا الرجل ديالها بجوجهم، هذا والاخر، وعندك لي هونش هنا فوالا. المهم غادي نوريها لكم وانتم واش تشوفوا واش كتشبهني ولا تشبه ليا ولا لا. راه كما وعدتكم، راه المشاهدين الكرام بزاف كيسولوا عليها، تيقولوا لي سلمي عليها. سونيا انت ما شنو سونيا؟ لا انا نقدها لكم واحد 2 سكوند. هيا المهم راه لاباس عليها شويه. ولا البنات انا كملنا الزياره وكنقول لكم شكرا على جميع المتتبعين ديالي، وهادشي درنا لي باش تشوفها العائله ديالي في المغرب، وكنشكركم جميع. فوالا والكلمه الاخت ديالي، الكلمه الاخيره كنشكر كاع الناس اللي ساندوني والناس اللي هضروا معايا واتصلوا معايا في المغرب وخارج المغرب، وتنقول لكم كلكم شكرا. وتهلا في راسكم عندكم تزلقوا عندكم تزلقوا حتى نتوما اللي تيسلك شي دار ما يزلق. صافي شكرا عليكم. السلام عليكم. الرجل بدا يهزها على شحال ثقيله، شويه بشويه هذيك. الميدسان م'a dit il faut que tu essayes de marcher. Ah oui, c'est bien. Oui, il m'a dit. ما قدرتيش جلسي. Oui, mais déjà le matin j'ai fait un effort. handicapé خدام على handicapé. تبغي ما تحطيش على الراس ولا ظهرك ولا. المهم شي رجل راه شويه بشويه تبري.
باش نرجع نشدو كنعطف عليها بحال عطفت على راسي. هو قال لك خصك تبقى تنوضي قدير الدوره كي essaye de faire juste marcher un petit peu mais fais attention. مزيان باش تحرك الدم في رجليك. السيركيلاسيون بعض المرات تسمع داكشي بحال النمل. لي فورمي. فورمي تسمع ليهم. خصك لي عاوني. بلاتي